صباح الحلويات السهل الممتنع زي عجينة الإكلير بالظبط. عجينة البقلاوة كلنا بنخاف نعملها لأن بتكون صعبة ومراحلها طويلة، وبنخاف إن العجينة تتقطع معانا وما نعرفش نفردها صح، ونفسنا نعملها لأنها بتكون غالية جدا في المحلات. أنا بسطت ليكوا طريقتها وهتكون أسهل وصفة هتعملوها، وكمان هقول على كل التكات والتفاصيل في قلب الوصفة، ومن النهاردة ممنوع تشتريها تاني. يلا نحط لايكات كتير وشير عشان الكل يستفاد من الوصفة. نسمي الله ونصلي على الرسول، وما تنسوش بسبوسة من تعليقاتكم الحلوة. هعمل معاكم كمية بسيطة من الدقيق عشان نمشي مع بعض خطوة خطوة وتقدري انك تعمليها. جبت ربع كيلو من الدقيق بيعادل 250 جرام، يعني كوبايتين. هزود عليه ربع معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من السمنة، لو عايزة تسيحيها مفيش مشكلة، ولو حابة تستبدليها بالزيت حطي معلقتين، ومعلقة كبيرة من السيرب التقيل أو عسل النحل وبديلها معلقة صغيرة من السكر. جبت كوباية من المية وهزودها على الدقيق بالتدريج لحد العجينة ما تتلم معايا. عجينة البقلاوة لا بتكون طرية ولا بتكون قاسية، بتكون متوسطة. العجينة أخدت معايا كوباية إلا ربع من المية بالظبط، وطبعا السوائل على حسب نوعية الدقيق ممكن تزيد أو تقل. أول العجينة ما اتلمت معايا هاخدها على الرخامة وهخدمها كويس جدا لحد ما تحس إن سطحها بيكون ناعم. كل ما تخدمي العجينة كويس كل ما تاخدي نتيجة أفضل. العجينة مش هنريحها في الأول، هبتدي أبرمها على شكل رول طويل بالشكل ده، ونقطعها لتسع كور أو 10 كور. وزن كل كورة 60 جرام. حابة تفرديها على طول على كده مفيش مشكلة، لكن أنا هاخدها وأكورها، ولازم أقفل عليها من تحت كويس جدا عشان لما أجي أفردها ما تعملش معايا فجوة. عجينة البقلاوة لما تيجي تفرديها بتتفرد على نشا مش على دقيق. اوعي بقى تعملي شطرة وتقولي خلاص يا بسبوسة أنا هفردها على دقيق، مش هتنجح معاكي نهائي. ولازم نوعية النشا يكون نوع كويس جدا، لأن في أنواع ممكن تبوظ معاكي البقلاوة. فردت كيسة على جنب أو ممكن صينية عشان كل كورة هفردها هرصها عليها. عارفة والله يا قمر السؤال اللي انت بتسأليه، طب فايدة النشا ايه يا بسبوسة؟ هجاوب على كل سؤال يا قمر واحنا بنفرد العجين. انا لما فردت الكور لقيت بصراحة حجمها صغير، قلت افردها تاني شوية، يعني اخلي حجمها كبير شوية عشان هرصهم فوق بعض طبقات. زي ما انتوا شايفين جبت طبق كبير او صينية كبيرة وهترصي كل واحدة فوق بعضها، بس لازم نرش نشا ما بين كل طبقة وطبقة عشان ما يلزقش مننا ساعة ما نسيبه يريح. طيب يا بسبوسة الكمية اللي أحطها ما بين كل طبقة وطبقة قد إيه؟ بصي يا قمر، عارفة معلقة الأكل اللي بناكل بيها؟ ما بين كل طبقة وطبقة حطي معلقة كبيرة. يعني أول طبقة تحطي معلقة كبيرة، تاني طبقة تحطي معلقة كبيرة، عشان هو هيريح معانا على الأقل ساعة، يعني بالكتير ساعة ونص ساعتين لو حابة تريحيه، عشان الطبقات ما بين بعضها ما تلزقش. تمام كده يا حبايب بسبوسة، يعني عجننا العجينة وقطعناها لتسع كور، وبعد كده فردنا كورة كورة وهنحطهم فوق بعض، وما بين كل طبقة وطبقة هنحط معلقة كبيرة من النشا. هناخدها بقى ونلفها في كيسة ونريحها على الأقل خالص ساعة واحدة، لو حابة تخليهم ساعتين مفيش مشكلة، هي العجينة ما فيهاش خميرة. بعد ما عدى عليها ساعة، أنا بصراحة سبتها لمدة ساعة، هاخدها واحطها بقى على الرخامة. وخلي بالكم بقى من الخطوات دي لأن الخطوات دي أهم خطوات، وإن شاء الله هتكون سهلة معاكم. بعد ما حطيتها على الرخامة بإيديا كده وهبتدي أضغط على العجينة، وهقلبها على كل جنب شوية عشان تكون كل الطبقات قد بعضها، ما يكونش الطبقة اللي فوق صغيرة والطبقة اللي تحت كبيرة. وأنا باشوف كده في كمية نشا في قلب العجينة والّا لأ، عشان لو لقيتها قليلة يبقى أرُش نشا. بعد كده هاجيب بقى النشابة وأضغط على الحروف، لازم تضغطي على الحروف الأول، وبعد كده تقلبيها على الوش التاني وتضغطي على الحروف. واحدة واحدة كده، وخلّي إيدِك حنيّنة على العجينة عشان ما تتقطّعش معاكِ. كل ما إيدِك تكون خفيفة على العجينة كل ما تتفرد معاكِ بكل سهولة. لمّا تقلبي العجينة على الوش التاني بتحسي إن في النُص كده مكشكشة، ما تعمليهاش بالنشابة، بإيديكِ اضغطي عليها كده هتتفرد معاكِ بكل سهولة. أكيد أنتم شايفين كل الخطوات وشايفين أنا باعمل إيه. وما تقلقيش يا قلبي، أول ما تحسي إن النشا
قل من العجينة أو العجينة هتلزق في بعضها. بصي يا قمر هتعملي ايه، هتاخدي رقة رقة وتلفيها على النشابة بالشكل ده، وكل رقة بإيديكي هتمسحي النشا الزيادة اللي فيها، لأن في جوانب كده بيكون فيها النشا متكتل أو بيكون كتير، فاحنا هنعمه زي ما انت شايف، يعني هتنفضي العجينة عشان النشا الجديد لما تحطيه يبقى على نضافة زي ما بيقولوا. شايفة أنا بلف رقة رقة ازاي؟ ما تقلقيش، العجينة زي الفل، وهتلاقي نفسك بتعملي كل يوم بقلاوة. شايفة العجينة كانت هتلزق مننا ازاي؟ يعني كل شوية كده بص على العجينة، شايفة النشا متكتل هنا ازاي؟ أنا بعمله ما بين ايديا كده وبعد كده بنفضه. بعد بقى ما برمت العجينة كلها هاخد آخر رقة وابتدي أقلبها على الوش التاني كده، وبالراحة هبتدي أفردها بإيدي. خليكي حنينة على العجينة حلوة قوي، وما بين كل رقة ورقة رش شوية نشا حلوين، ما تقلقيش كل ده هنفضه في الآخر. هجاوب يا قمر على سؤال وظيفة النشا إن بيمتص الرطوبة اللي في العجينة، بمعنى المية اللي ضفناها في العجينة عشان تورق معانا، لكن النشا لو زاد عن حده هيمتص كل المية اللي زودناها والعجينة هتنشف معانا. المقدار المظبوط لكل رقة حوالي معلقة كبيرة، وكده هتكون معاكي العجينة زي الفل. نوعية الدقيق اللي هتستخدميها في البقلاوة إن كان دقيق عادي أو 5 نجوم مفيش مشكلة، بس يفضل إنك تستخدمي دقيق 5 نجوم اللي بيكون فيه عرق. لسه مكملين معايا الفيديو؟ طب حطوا لايك للفيديو واكتبوا تعليق حلو كده البسبوسة، ولو لسه جديدة على القناة أتمنى تشتركي في قناتي. بعد ما حطيت الرقات كلها فوق بعض رشيت شوية نشا وهبتدي أفردها زي الخطوات الأولى. هضغط على الحروف وبعد كده هاخدها على النشابة وأديها بقى فردة حلوة، ودي آخر مرحلة معانا. بصي يا قمر، واحنا بنقلبها على الوش التاني شايفة الكشكشة اللي في النص دي؟ اوعي تمشي عليها النشابة، لازم تفرديها بإيديكي كده الأول وتكوني حنينة على العجينة عشان تتفرد حلو قوي، وبعد كده أمشي عليها النشابة. وانا بفرد بالنشابة ضغطت على العجينة يعني خرمتها، يعني لو لقيتوا أخرام في العجينة ده بسبب إن النشابة خرمت العجينة، وأكيد انتوا شايفينها بسم الله ما شاء الله، شايفين العجينة لما قلبتها على الوش التاني سطحها ناعم وما كشكشتش معانا ولا أي حاجة. كده خلاص آخر مرحلة معانا، فاضل حاجة بسيطة وتبقى العجينة جاهزة معايا. طب يا بسبوسة أعرف إزاي إن العجينة كفاية كده عليها وما أفردهاش تاني؟ امسكي رقة واحدة يا قلبي، وأول ما تلاقيها شفافة كده زي ورقة السيجارة أو زي الفطير كده، ورقة الفطير أو زي الجلاش، يبقى كده كفاية قوي فرد، وابتدي بقى اشتغلي وشكلي فيها زي ما انت عايزة. بسم الله ما شاء الله، العجينة كانت سهلة وبسيطة وطريقتها مفيش أبسط منها. كلهم بيقولوا عجينة البقلاوة صعبة، والله ما صعبة ولا حاجة. هاخد العجينة وأقسمها على نصين على النشابة وابتدي أهزها كده، شايفين النشا الزيادة بينزل ازاي؟ هبتدي بقى ألمه على جنب وابتدي أهزها تاني. حاولي هزيها كذا مرة لحد النشا الزيادة، لأن دي كلها رطوبة، يعني النشا كده تحس إن هو مرطب. ده كله خرجيه، شايفين بسم الله ما شاء الله. أول ما تحسي إن النشا قل من العجينة وقفي بقى تنفيض. هندخل على آخر مرحلة وهي مرحلة التشكيل، وأكيد عجينة البقلاوة ليها أشكال كتير وكل شكل ليه طبقات معينة، بس أنا هعمل طبقات بسيطة وسهلة. هاخد 4 طبقات لوحدهم و5 طبقات لوحدهم. ممكن تاخدي ال9 طبقات على بعض في شكل معين انت حباه، وممكن تاخدي طبقة واحدة بس. أنا باخد كل الرقات وبلفها على النشابة، وما بين طبقة وطبقة بمسح النشا الزيادة، وبعد كده هاخد الطبقات اللي أنا محتاجاها في التشكيل. أخدت 4 رقات اللي هم 4 طبقات وهبتدي أقصهم، وآخد الزيادة دي ممكن تحمصيهم في الفرن أو تحطيها ما بين الطبقات. الحشوة اللي أنا هحطها حشوة جديدة وهتوفر عليكي كتير، وهقولك آخر الفيديو الحشوة دي عبارة عن إيه. حشوة اقتصادية وطعمها زي العسل، وكمان هتستغربوا منها وهتستبدليها ممكن بالسوداني أو بالكنافة، أو خليط بين السوداني والكنافة والجلاش وشوية مكسرات وتحشي بيها، يعني أي حشوة أنت حباه. حطيت الحشوة بطول العجينة وبدأت إن أنا أسويها بالشكل ده، وتنيت العجينة عليها تانيتين اتنين ونقصها بالطول، وارجع أحط في العجينة التانية نفس الحشوة وأسويها بالشكل ده عشان أقدر إن أنا أتحكم في تانية العجينة، وهكذا لحد ما أخلص باقي العجينة عشان ما نهدرش منها وتكون معايا مظبوطة.
وبالنسبة للقصاقيص اللي طلعت من العجينة ممكن تحطيها في قلب الحشوة زي ما انت عايزة. أنا كمان ما خليتش الطبقات كتير، أنا خليتها 4 طبقات بس. أنا مقللة كمية الورق لأن إحنا ستات بيوت وبنبقى عايزين نعمل كمية كبيرة عشان تكفي. وكمان قلت أعمل منها أشكال كتير انتوا شفتوها في أول الفيديو. حشيت الكمية كلها، هبتدي بقى أقطعها على قد الحجم اللي أنا محتاجاه. ممكن تعمليها مربعات صغيرة بالشكل ده، يعني كل عقلتين من الصبع وتقصيها، والشكل بيكون بسم الله ما شاء الله، وأكيد انتوا شايفين الحشوة. حبيت إن أنا أصغر الحجم، بيكون شكلها بعد السوا أحلى بكتير. حابة تطولي الصوابع عن كده مفيش أي مشكلة. وده بيكون أول شكل معايا، هوريكوا بقى الشكل التاني. هنجيب ال5 طبقات التانيين وهبتدي أحطهم فوق بعض بالشكل ده. أنا كنت لفاهم على النشابة، ولو لقيتي أي واحدة متقطعة حطيها في النص ما بين الطبقات. وبالنسبة للقصاقيص لو لسه معاكي ممكن تحطيها ما بين الطبقات. وهنيجي بقى للشكل التاني اللي متعارف عليه وكلنا عارفينه. هناخد العجينة ونقطعها على شكل مربعات، إن كان المربع كبير أو صغير، بس كل ما بيكون صغير كل ما بيكون حجمه أحلى. أنا عملتها حوالي 5 سنتي في 5 سنتي، ممكن تعمليه 7 سنتي في 7 سنتي، بس ال5 سنتي أفضل بكتير. وهبتدي بقى أقصها وبعد كده هنحط الحشوة. حبيت أقول لكم لأن أنا عملت أشكال كتير انتوا شفتوها في أول الفيديو، لأن أنا عملت كمية تانية من العجينة وفردتها، فكل ربع كيلو بيعمل معايا صينية كبيرة. أنا عملت صينيتين وكل صينية مختلفة عن التانية. هاخد كل مربع وأقفله بالشكل ده وبعد كده هضغط عليه ويدينا حرف زائد، وأكيد انتوا عارفين الشكل ده وكلكم شاطرين عن بسبوسة. باخدهم الاتنين واتنيهم على بعض واضغط عليهم وبعد كده اضغطهم على بعض بيدينا حرف زائد بالظبط. تالت شكل معانا بنفس المقاس 5 سنتي في 5 سنتي، وهبتدي أتنيه على شكل مثلث أو جيب زي ما بتقولوا. وده بيكون شكله ما شاء الله. كده معايا 3 أشكال. ندخل بقى على الشكل الرابع. هشيل الزيادة من الجنب وهنعملها على شكل أساور. أنا معايا بصراحة العصاية الصغننة دي بتاعت الفريرة بتاعت الأولاد، ومعايا العصيان الصغيرة دي، أو ممكن تجيبي شفاطة العصير اللي بتكون طويلة شوية، أو عود الشيش وتلفي عليها العجينة. هبتدي بقى أرش شوية من الحشوة كده وابتدي ألفها بالشكل ده، وبعد كده هضغط عليها لجوه عشان تديني شكل الكشكشة. انتوا كلكم شاطرين قوي في تشكيل المعجنات، فانا يا دوب على قدي بشكل حاجة بسيطة بديكوا افكار، وانتوا طبعا اكيد بدعوا في التشكيلات زي ما انتوا عايزين. وده بيكون شكل الاساور ما شاء الله. دي أول صينية معايا وده بيكون الشكل بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. حطيت شكلين في قلب الصينية. الخطوة المهمة والحلوة قوي قبل التسوية إنك لازم تسيبي عجينة البقلاوة في الهواء لمدة ساعة تتشمع معانا قبل ما تزودي عليها المادة الدهنية. بتفرق معانا كتير في التسوية عشان يورق معانا ويقب على طول. بالنسبة للصينية التانية اللي انتوا شفتوها في أول الفيديو، المقطع اتحذف وأنا بمنتج الفيديو بس غصب عني، بس المهم إن انتوا شفتوها بعد التسوية. ودي قصاقيس حاجة بسيطة جدا طلعت من العجينة، هاخدها وأحمصها في الفرن. وبالنسبة للحشوة اللي احنا حطيناها في قلب عجينة البقلاوة، أنا متأكدة إن انتوا نفسكم تعرفوا إيه الحشوة دي. الحشوة دي يا قلبي أنا كنت عاملة بقلاوة قبل كده بس ما كنت صورتها، واخدتها وهي متحمصة كده وناشفة مقرمشة، ضربتها في الكبة ضربتين وزودت عليها بقى شوية سوداني وشوية مكسرات وشوية سكر بودر، وحشيت بيها عجينة البقلاوة المرة دي. يعني الحشوة منها فيها بقلاوة في بقلاوة، وكان طعمها حكاية. أكيد انتوا مستغربين من الحشوة. البقلاوة بعد ما عدى عليها ساعة هبتدي بقى أدهنها من المادة الدهنية، ولازم بالفرشة ما تحطيش عليها كتير عشان كتر السمنة في البقلاوة بيفتحها زيادة، يعني بتورق زيادة عن اللزوم، فالشكل هيبوظ معاكي. حاولي تدهنيها دهنة حلوة كده، يعني لا سمنة كتير ولا قليل، في المعقول، عشان تورق معانا في قلب الفرن. وندخل بقى على طريقة التسوية المظبوط. طبعا بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا، وبعد كده بتظبطيه على درجة حرارة 180 أو 170، وبتدخلي الصينية على الرف اللي في النص. ولو حسيتي إن النار عالية عليها ممكن تهدي النار. هي تسويتها زي الجلاش بالظبط. شوفي انت بتعملي الجلاش وبتحطيه على درجة حرارة كام وبيورق معاكي.
بالنسبة لمدة السوى ده على حسب نوعية فرنِك أنتِ، ممكن 25 دقيقة، ممكن 30 دقيقة، ممكن 35 دقيقة، يعني على حسب الفرن بتاعِك. الشواية أنا ما باولّعهاش خالص، لو حبيتِ لونها يكون دهبي من فوق ممكن تولّعي الشواية في آخر التسوية، لكن لو حابة لونها يكون أبيض شوية ما تولّعيش الشواية نهائي. خرّجت أول صينية من الفرن وبسم الله ما شاء الله، أول ما تخرج من الفرن وهي سخنة مباشرةً شرّبيها السيرب، السيرب بيكون دافي مش بارد، يعني هي سخنة والسيرب بيكون دافي، ولو حاباها مسكّرة أوي، أوي ممكن تشرّبيها سيرب كتير، لكن إحنا بصراحة بنحبها كده العسل كده بنرشرشه على الوش، بتكون طعمها زي العسل، وهي لسه سخنة كمان هاطلّع كام واحدة كده وهنشوفها مقرمشة وخفيفة. وعجينة البقلاوة طريقتها كانت سهلة وبسيطة وأكيد انتوا شايفين النتيجة، شايفين القرمشة ما شاء الله، وهنشوف التوريقة دلوقتي وشايفين الحشوة من جوه، والحتت الصغيرة اللي كانت طالعة القصاقيس السليمة كشكشتها وعملتها قطع صغيرة بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله. ودي الأساور اللي أنا عاملاها، الصينية سخنة أنا باحاول إن أنا أمسكها بإيديا، وشايفين الحشوة بسم الله ما شاء الله واخدة العجينة كلها. ودي بتكون الصينية التانية أنا حطيت السيرب في حاجة ليها بوز عشان أقدر أشربها السيرب وأوزعه كويس جدا، كمية السكر زي ما انت حابة. بسم الله ما شاء الله. دلوقتي هناخد واحدة واحدة وهوريكم التوريقة والحجم الصغنن العسل ده. من بعد النهاردة مفيش أي تعقيدات ولا حاجة صعبة علينا، عجينة البقلاوة أسهل منها مفيش. اتبعي بس كل الخطوات اللي موجودة في قلب الفيديو وهتلاقي طريقتها سهلة جدا، لأن ناس كتير مستصعباها وبيخافوا إن هم يعملوها في البيت. وبسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين من ربع كيلو دقيق بنعمل صينية بأشكال كتير ما شاء الله، موفرة جدا في البيت، والحشوة أنا بسطتها ليكم. يعني لو باقي عندك جلاش والقصاقيس اللي طلعناها من العجينة دي وتحمصيهم وتضربيهم في الكبة مع شوية سوداني ومكسرات وجوز هند وسكر، هيبقى معاكي حشوة اقتصادية وبسيطة وطعمها زي العسل. وزي ما انتوا شايفين التوريقة ما شاء الله. يا رب أكون قدرت إن أنا أبسط لكم الوصفة بطريقة سهلة وبسيطة وكلكم تقدروا تعملوها في البيت. ما تنسوش بقى تحط لايك للفيديو عشان اللايك هو سبب إن الفيديو يترفع والكل يشوفه، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وتكتبوا تعليق حلو كده البسبوسة من قلبكم اللي زي العسل. دمتم في حفظ الله ورعايته. ما تنسوش دعواتكم لمرضانا ومرضى المسلمين.